استزاد من عيوب اخرين حتى كيف كنت كبار ومازال كيف كنت كبار ومازال أنتم في ضيافة خيمة الشعر، وخيمة الشعر هذه من الموروث الثقافي، وفيها يكون مجموعة من الشعراء فحول الشعر. كما تعرفون الثقافة الحسانية معروفة بالشعر الحساني الأصيل، وهو شبيه إلى حد ما بالشعر العربي الأصيل. ويعني مجموعة من الشعراء يلقون بيوتا من الشعر، يرتجلون بيوتا من الشعر تجود قريحتهم بأشعار في مدح النبي الرسول صلى الله عليه وسلم، في مدح مظاهر جمال بالصحراء، في مدح الثقافة الحسانية والإنسان الصحراوي والموروث الإنساني الصحراوي. تلكم الأبيات تقوم بترديدها مباشرة على أوزان موسيقية المجموعة الموسيقية الحسانية التي تؤتت كذلك فضاء الخيمة الحسانية في مشهد ثقافي جميل يزاوج بين الكلمة الجميلة والموزونة والوزن الشعري كذلك الموزون. للإشارة فمجموعة من الآلات يعني التقليدية تستعملها الفرقة الموسيقية، آلة تيدينيت، وآلة أخرى تستعملها كذلك الفرقة الموسيقية، وتستعمل كذلك كؤوس الشاي الفارغة تقوم بنقرها على الصينية كما نقول هنا بمدينة أكادير، أو الطبلة كما نقول بلسان حساني. وبعض الآلات الأخرى العصرية كآلة الجيتار، ولكن بوزن حساني خاص. مارتن الدهر افتح باب رادك عن ياسر عجيب ذا خطوط وهذا الأعلاب وذيك دار السبت العطيب قادرية من الضربان والزويزر وام الحسيان يا الله لي وام الفيران خاطين وخاطي للغيب بخاطيات ما الدخان كيف خاطي خشمي حبيب والتويسيات وديان صاحب الزهار الجديد ما تلالك فيه أذبان ولا تلهم الذيب مارتن الدهر افتح باب. وهذه المحطة اللي كنتواجدوا بها الآن هي يعني محطة خيمة الشعر. وهذه الخيمة كما كنعرف الجميع أنها يعني واحد الخيمة اللي كتخللها واحد المجموعة ديال يعني الأغاني ويعني الفنون من الشعر الحساني. وهذه النسخة اللي كنشاهدوا اليوم أنها يعني كان في ضيافتها فنانات من الشقيقة موريتانيا، بالإضافة إلى واحد المجموعة ديال الشعراء الحسانيين اللي أبوا إلا أن يحضروا معنا في هذا الحفل البهيج. وهي يعني محطة ولوحة اللي كتأكد وكتزيد تأكد الترابط اللي كاين بين يعني التراث والثقافة الصحراوية مع التراث الأمازيغي والسوسي. هاد الخيمة يعني كما الاسم ديالها كيدل عليها هي خيمة ديال الشعر الحساني اللي كتخلو من طبيعة الحال يعني كيتخلو يعني كلام وشعر حساني، وكي يعني واحد المجموعة ديال الآلات الصحراوية اللي معروفة عند الجميع. إن شاء الله كانت على مستوى عالي ما شاء الله، فمن اسم الشعراء ضمن اللي فنانات عظيمات
ويعزفوا على آلة الجيتار وآلة الأردين، وما شاء الله تبارك الله كانت رائعة وعلى مستوى عالي ما شاء الله. والشعراء هم اللي كانوا على مستوى عالي، ما شاء الله الفنانات هم اللي قالوا شيء زين يعني التراث ويعني الأشواء القديمة الزمنية، وما شاء الله تبارك الله كان جميل ما شاء الله اللقاء. ان شاء الله يتكرر في مواسم اخرى ان شاء الله. الموجوده في الخيمه كانت الاردين الحمد لله، وفم الطبل، وفم الحمد لله الالات الموسيقيه القديمه، وكان على مستوى عالي ما شاء الله. باش يوصلك جديد فيديوهات الانباء تيفي تابونوا معنا في لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس.